يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانه. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على خير الورى ومعلم الهدى محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وصحبه أفضل صلاة وأتم سلام وأوفى. في الصحيحين من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه عندما ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض روح المؤمن قال: فيأتيه آت، يعني في قبره، فيقول: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ من ربك؟ أول سؤال سأسأل وتسأل عنه بعد هذه الحياة. ومن المعلوم أيها الفضلاء أن شرف العلم يزيد بشرف المعلوم، فكيف إذا كان العلم علما عن الله تبارك وتعالى. وفي هذا اللقاء سنتحدث وإياكم عن اسم من أسماء الله، وهو اسم الله العظيم. واسم الله العظيم يتضمن صفة العظمة. قال ابن سعدي رحمه الله: العظيم الجامع يجمع صفات العظمة والكبرياء والمجد والبهاء، الذي تحبه القلوب وتعظمه الأرواح. هو العظيم في ذاته، هو العظيم في صفاته، هو العظيم في أفعاله. عند أبي داود ومن حديث أبي هريرة وصححه الألباني قال صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني في أحدهما قذفته في النار، إنه العظيم جل في علاه. في الصحيحين من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: رأيت جبريل له 600 جناح. وفي رواية: رأيته منهبطا من السماء سادا عظم خلقه ما بين السماء إلى الأرض. خلق عظيم، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. فإذا علمنا خلق جبريل وعظم خلقه فاسمعوا لحديث جابر الذي صححه الألباني، يقول صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي بالملأ الأعلى وجبريل كالحلس البالي من خشية الله. هذا الخلق العظيم 600 جناح قد غطى الأفق كالقماش الرقيق. إن هذا الأمر يعطينا يقينا أن كل عظمة تضمحل وتتلاشى أمام عظمة العظيم جل في علاه. هو العظيم إذا رحم، والعظيم إذا انتقم، هو العظيم إذا عفا وغفر، والعظيم إذا أخذ وعذب، هو العظيم إذا أنعم، والعظيم إذا عاقب، وهو العظيم بكل معنى، وهو العظيم بكل معنى يوجب التعظيم لا يحصيه من إنسان. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،
والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.